عين هاي العائلة الثانية. طبعا هاي ثلاث بديات بيه، صحيح؟ واحد، هاي اثنين، هاي ثلاثة. ها ها ما اخذتوا؟ وديت لكم، لا وديت لكم جوا، روحوا روحوا جوا، وديت لكم. اهي تعال اخذ اللحم البيت عمك، تعال اوقف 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 اوقف. انت جاي تجر لحم ببل. شوف، يلا حك، يلا ودي البيت عمك، تعال ودي. اي قل لهم اقروا الفاتحة للسيد الشهيد. اي والله، المن نقرا الفاتحة؟ سيد الشهيد. ها؟ سيد الشهيد. عافية السيد الشهيد، عافية عافية السبع وليدي والديك. يلا ها شوف، ها. يلا بيت السادة، ودي ودي هذا، ودي. راحوا راحوا بيت السادة. اسعد الله ايامكم، موفقين ان شاء الله. تعال بيت السادة، من يودي لهم؟ بيت السادة موجودين؟ لا مقبول بعضهم، يعني ما موجودين. تعال ودي البيت ابو زهراء. تعال تعال اوقف. الله، كم بنيه عند ابو زهراء؟ ايش قد؟ وحده؟ هاي زوجته. خلطيه. اوقف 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 اوقف. هاك هاي البتة. شنو بعد عندنا هنا؟ عندهم اولاد صغار؟ عندها بس صغير. ها؟ بس تعال انت يمي، تعال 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 تعال. الله، يلا روح، يلا يلا روح. ولا صغير ايش قد عمره؟ اسمه 10 بالسادس هو. بالسادس. بالسادس. جيب هذاك. شوف. جيب بس نفس قميص، قميص 19. نفس القميص. يلا هسه هاي شنو؟ الزمها الزمها، ادفعها. اي عافية، مو كلش. يلا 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 تعال اخذ لهم لحم، تعال اخذ البيت ابو زهراء لحم. هاك قل لهم يقرون الفاتحة للسيد الشهيد. يلا عيني بيت ابو زهراء.